بسم الله الرحمن الرحيم. شكرا سيد الرئيس، شكرا للحضور الكرام، وشكرا لكل من أسهم في إخراج هذه الندوة إلى حيز الوجود. مداخلتي هذه تحت عنوان أسئلة الكتابة عند بديع الزمان سعيد النرسي، مقاربة منهجية، وسأقدمها مكتوبة. تهدف هذه المداخلة إلى البحث في مجمل الأسئلة العلمية التي انشغل بها سعيد النرسي عبر فترات حياته، والكشف عن الخيارات المنهجية التي قام بها مختلف المواضيع التي طرقها، ناهيك عن النبش في الخلفيات الثاوية وراء فعل الكتابة عند بديع الزمان، علاوة عن استقصاء ورصد الحبال الواصلة بين المنطلقات الفكرية للنرسي والأهداف والغايات التي رسمها لنفسه في الحال والمآل. وتنبني هذه المداخلة على افتراض محوري أساس يعتبر أن السبب في هذا النجاح الكبير الذي حققه فكر بديع الزمان سعيد النرسي محليا في تركيا، وإقليميا في العالم الإسلامي، وعالميا في مختلف أنحاء الدول، يعزى إلى أساليبه المنهجية التي بنى عليها تصوراته وأفكاره ومختلف كتاباته، كما أن قوته التأثيرية لا بد وأنها مرتبطة بسر من أسرار الكتابة عند هذا الكاتب. إذ كيف استطاع هذا الرجل الذي عاش ظروفا استثنائية في حياته أن يوصل فكره إلى هذه الدرجة من العالمية، وإلى هذا المستوى من الذيوع والشيوع، وإلى هذه الدرجة الرفيعة من التأثير وردود الفعل الإيجابية تجاه ما كتبه؟ هل يعود ذلك إلى كونه خاض في مواضيع غير التي خاض فيها غيره؟ ألم يخصص جل كتاباته إلى موضوع يعد من المواضيع المألوفة، وهو الخوض في المسائل الإيمانية وقضايا الاعتقاد؟ ألم تكن كتابته مرتبطة بمعاناته في السجون والمنافي وما اكتوى به من آلام الاستنطاق والتعذيب من قبل ممن استعاذ منهم الشيطان وأهل السياسة؟ ألم يكتب غيره مذكراتهم في السجون بالدم لا بالمداد حقيقة لا مجازا؟ ومع ذلك فإن تلك المذكرات ظلت أشبه بصيحة في غياهب جب سحيق، لم يسمع عنها أحد، ولم يوازي صداها قيمة الدم الذي كتبت به. ألا يدل ذلك على أن العبرة ليست في اختيار مواضيع الكتابة والخوض في قضايا معينة، وإنما مربط الفرس يكمن في خلفيتها المنهجية وأدوات إعدادها وتحضيرها وتقديمها إلى من هم معنيون بها. أليس العمل الناجح وليدا للفعل المخطط والسلوك المنظم والتحرك الهادف البعيد عن العشوائية والارتجال؟ ألم يتعجب الأستاذ النرسي نفسه من قوة تأثير كتاباته في مخاطبيه؟ ألم يسأله طلبته عن هذا الأمر بعدما أدهشهم سحر كلامه وأثارت انتباههم جاذبية خطابه؟ فسألوه بما يلي: لماذا نجد تأثيرا غير اعتيادي فيما كتبته في الكلمات المستقاة من فيض القرآن الكريم؟ قلما نجده في كتابة العارفين والمفسرين، فما يفعله سطر واحد منها من التأثير يعادل صحيفة كاملة من غيرها، وما تحمله صحيفة واحدة من قوة التأثير يعادل تأثير كتاب كامل آخر. وختاما لهذا التقديم، كيف يمكن الجمع بين الكتابة والحياة الشخصية لسعيد النرسي
من أجل فهم أعمق لكيفية تأثر منهجه في التدوين والتأليف بسيرته في مجتمعيه الصغير والكبير. كل هذه التساؤلات كانت متحكمة في اختيار عنوان هذه المداخلة من أجل بلورة رؤية منهجية حول فعل الكتابة عند سعيد النرسي مبتدأ وغاية. هذا العمل قسمته إلى قسمين، هناك محور حول أسئلة الكتابة ثم محور ثاني حول المنهجية التي قام بها الأسئلة. والأسئلة حددتها في 8 أسئلة، ولكني سوف أكتفي هنا بسؤالين اثنين. والمقاربة المنهجية حددتها في 4 وسأكتفي هنا بمقاربة واحدة. فيما يتعلق بالمحور الأول أي أسئلة الكتابة عند الأستاذ بديع الزمان سعيد النرسي، لقد انشغل الأستاذ بديع الزمان بجملة من الأسئلة التي شكلت بالنسبة إليه أهم القضايا التي ندر لها حياته برمتها. وتميزت هذه الأسئلة بالتنوع والتعدد، فجعل لكل مقام من مقاماتها مقالة أو رسالة قال من خلالها حزمة من العناصر البحثية التي كانت تشغل باله آنئذ. لكن المتمعن في الأسئلة التي قاربها الأستاذ النرسي يجد في نهاية المطاف أن أهم سؤال ظل طيلة عمره مهووسا به هو سؤال الإيمان بكل تجلياته وتمظهراته وتفرعاته، فخصص له جميع أبحاثه ومناظراته ومناقشته، وجعله الفرشة العميقة التي بنى عليها صرح فكره من مبتدئه إلى خبره، وذلك بفعل ظروف تاريخية واقعية أملت عليه هذه الضرورة الموضوعاتية. لذلك سنحاول رصد بعضا من فروع هذا الموضوع من خلال استقصاء أهم الأسئلة التي جعلها بديع الزمان النرسي مدخلا حقيقيا لفهم الإيمان ممارسة وسلوكا. وهنا أقف عند سؤال جوهر لبديع الزمان، هو سؤال البداية والنهاية. من يمعن النظر في النتاج الفكري لبديع الزمان النرسي يعن له أن أهم سؤال من أسئلة الكتابة لدى هذا الرجل تمحور حول عنصر جوهري بنى عليه صرح مكتوباته برمتها، وهو سؤال البداية والنهاية. إذ لم تخلو أي مسألة من مسائل التي قاربها طيلة مشواره في التأليف من هذه الخلفية الفكرية الهائلة التي أرساها على رؤية منهجية في تجديد واضح واجتهاد أكيد. لأن الأستاذ النرسي ماها سؤال البداية والنهاية وقناعاته الشخصية النهائية، فلم يجد فيه قيد أنملة أو فلم يحد فيه قيد أنملة عن التصور العام الذي رسمه لنفسه، ولم يخرج عن خط التحرير الذي التزم به منذ أن انتقل من سعيد القديم إلى سعيد الجديد، بحيث إن بديع الزمان آل على نفسه أن يضحي بحياته كلها في سبيل قضية الإيمان برب العباد كإله واحد لا شريك له، إظهارا لجلال ألوهيته وكمال ربوبيته، وأن يحشد لهذا الباب البحثي كل الدلائل والبراهين لتأكيده وترسيخ الاعتقاد به في مجتمع أمر ولاته من الحكام وأصحاب التاج والصولجان من لهم الولاية عليهم بأن يأخذ كل واحد منهم معولا وأن يتسلح كل فرد منهم بفأس لتهديم أس الإيمان وتحطيم صروحه وتخريب حصونه وتهديم معاقله. فتم إلباس المجتمع التركي لبسا غير لبسه، وأسكب في قالب غير قالبه، وأخضع إلى عملية غسل حقيقية اهتزت لها مقوماته وارتجت بفعلها روحه ونفسيته، وطمست بسببها هويته، ومسخت شخصيته، وأسلبت ذاكرته أو استلبت ذاكرته. وهل هناك طمس أو مسخ أو استلاف أخطر من أن تنتقل بين عشية أو ضحاها من العلم إلى الجهل ومن النور إلى الظلام بفعل جرة قلم، وبسبب نزوة من نزوة الحكام، كأن يصدر قانون يمنعك أن تكتب بحروف تعودت عليها 100 السنين وصارت جزءا منك دالة عليك
أو يفرض عليك أن تقرأ وتكتب بأبجدية غريبة عليك رسما وخطا وتاريخا وهوية. وهل هناك أمر أدهى وآبر وأشد أخطر من أن يؤمر مجتمع ما بنزع جدوى إيمانه والتحلل من معتقداته فتهدم مساجده وتحضر كتاتبه وتستباح أوقافه ويبدل آدابه ويمتحن أئمته ويسجن علية قومه وأهل حله ورطه؟ هذا الوضع الشاذ الذي ذاق الأستاذ بديع الزمن مرارته سواء أثناء بداية الوضع مع أعضاء جمعية الاتحاد والترقي أو لما خرج من قمقمه مع صانعه ومبدعه مصطفى أتاتورك ونائبه عصمت إنونو، كان عامل إلهام بالنسبة إلى سعيد النرسي الذي شخص الوضع التركي أدق تشخيص، وأدرك أن مكمن دائه يتمثل في محاولة السلطة قطع الصلة بينه وبين خالقه، وأن المستهدف الحقيقي من كل تلك الحملات والإجراءات والتحركات هو الإيمان بالله دون سواه، وأن هذا الهدف لا يمكن أن يتحقق إلا بتخفيف أو إلا بتجفيف منابعه وتقطيع أوصاله، باستحداث مناهج التربية والتعليم تكون السلاح الحاد لبلوغ هذا المقصد وهذا المراد. لذلك جعل النرسي الإيمان موضوع عمله طيلة حياته، وربط به كافة الأسئلة التي قام عليها صرح فكره، ومن أهمها سؤال البداية والنهاية، إن كانت أول كلمة من الكلمات التي ناقشها وبين منافعها وكشف عن أهميتها في تثبيت الإنسان، ولتدخل ضمن هذا السؤال هي كلمة بسم الله كبداية والحمد لله كنهاية، موضحا أن كلمة بسم الله مستهل كل المخلوقات، جمادا نباتا حيوانا وإنسانا. بسم الله كتابة، بسم الله كناية عن البداية ودلالة على المبتدأ وإذن بالانطلاق، فهي كما يقول رأس كل خير وبدء كل ذي أمر له بال. إن هذه الكلمة الطيبة المباركة كما أنها شعار الإسلام فهي ذكر جميع الموجودات بألسنة أحوالها. ومعلوم أن سؤال البداية والنهاية طرحه الفلاسفة وعلماء الكلام وناقشه المفكرون وذوي الأقلام، وسلكوا في ذلك سبلا وطرائق شتى في الاتيان بالحجة والدليل والبرهان. ومع ذلك بقي السؤال نفسه يتكرر على الأجيال والأزمان، حتى أنه لم يعد يحظى بالعناية والاهتمام من قبل ذوي المدارك والأفهام، لكن النرسي أعاد طرح السؤال من جديد ولم يربطه بزمان ولا مكان، وأخضعه حكم المطلق العام، فجدد في منهج مقاربته وطريقة معالجته، مبرزا أن كلمة بسم الله تستبطن بعد المبتدأ وتحيل على المنطلق، ولكن هذا المبتدأ فيه نسبة إلى منتسب إليه، وبذلك فالبداية بهذا المعنى تحمل في طياتها معنى الإيمان، وبالتالي فهي تختلف تماما عن سائر البدايات الذاتية التي هي مستقلة ونكرة، وشتان ما بين شيء معرفة وآخر نكرة. ولقد ضرب النرسي مثلا لمطالع هذا السؤال من خلال التأكيد على أن البدوي الذي يعشق السياحة في الصحراء لا بد له أن يدخل في حماية رئيس قبيلة وينتسب إليه ليستمتع بتجواله في البيداء وينجو من الأشقياء ويقضي مآربه وينال مبتغاه، واستدل على هذه الحقيقة بشخصين ترافقا في سفر داخل الفيافي والقفار. وملخص هذه القصة الذي انتسب إلى شيخ القبيلة كان محظيا استفاد من سفره وعاد بما فيه، والذي لم ينتسب إلى قبيلة لم يظفر بأي شيء بل عاش القلق والخوف والهلع طيلة سفره. فكانت النتيجة كما يقول النرسي وهو يتحدث عن نفسه فيستنتج الدرس من هذا فيقول
فيا نفسي المغرورة اعلمي أنك أنت ذاك السائح البدوي، وهذه الدنيا الواسعة في الصحراء وإن فقرك وعجزك لا حد لهما، كما أن أعداءك وحاجاتك لا نهاية لهما. فما دام الأمر هكذا فتقلدت اسم المالك الحقيقي إلى الصحراء وحاكمها الأبدي لتنجو من ذل السؤال أمام الكائنات ومهانة الخوف أمام الحادثة العظام. إذن الأستاذ سعيد النورسي يقارب سؤال البداية والنهاية مقاربة إيمانية، والأستاذ النورسي وقف على جملة من الأسئلة الهامة جدا، قلت حوالي 8 أسئلة فيها سؤال البداية والنهاية، ثم كان هناك سؤال المواطنة. سؤال المواطنة أبدأ فيه عن مواطنة صادقة حقيقية، مواطنة لإنسان غيور على بلده، إنسان يرفض التقسيم، يرفض الطائفية، يرفض العرقية، يرفض المذهبية، ويحذر من كل هذه السموم، هذه الآفات. والآن وصلنا إلى هذه التحذيرات التي حذر منها الأستاذ سعيد النورسي. لماذا يقع الآن في العالم العربي الإسلامي؟ الذي يحذر النورسي من هذه الأمراض ومن هذه العلل. ألا نرى الآن دخان هذه الطائفية قد علا؟ ألا نرى الآن لهيب هذه المذهبية قد اشتعل؟ ونافخ كيره قد كثروا؟ ولكن رجال المطافئ عزوا وقلوا. إذن الأستاذ سعيد النورسي نبه إلى كثير من المعطيات والكثير من الأمور الهامة جدا، فقاربها مقاربة منهجية، مقاربة صارمة، مقاربة فيها تجديد، مقاربة فيها إبداع. سوف أجملها في ختام هذه الورقة. خاتمة، يمكن أن نستخلص من هذا العمل أن أسئلة الكتابة عند بديع الزمن النورسي حظيت لديه بعناية فائقة، بحيث إنه حدد السؤال العريض الذي ندى له حياته، وهو سؤال الإيمان وترسيخ العقيدة الإسلامية السمحة والصحيحة لدى الإنسان المؤمن، فجعل من هذا المجال بابا بحثيا لكل أعماله، وجسده على سيرته ومشوار حياته، فلم يتوانى في أن يزاوج بين فعل الكتابة وسيرته الشخصية، إذ كان على دراية ووعي تامين بأن المطابقة بين هذين العنصرين هو سر نجاح رسائل النور في أداء مهمتها، وقدرتها على تحقيق تبديد العتمة والظلمة داخل أوساط اجتماعية انتبهت الحيرة ودخل الشك تاريخا وهوية ومعتقدا، وصارت فاقدة لبوصلة القيادة، لا تدري الاتجاهات السليمة التي توصلها إلى بر النجاة. لذلك راهن الأستاذ سعيد النورسي على أن يكون التجديد المنتظر من سيرته في الكتابة وفي الحياة هو صمام الأمان بالنسبة لأتباعه وقرائه. وهكذا صار سؤال الإيمان مشروعا فكريا رحبا وواسعا لدى سعيد النورسي ولدى كافة تلامذته وطلابه، ولقد فرع هذا المشروع إلى عدد من الأبواب البحثية في شكل أسئلة كبرى لم يكن في وسع عمر صاحبها أن يجيب عنها بالتمام والكمال، بل كل ما قدمه بشأنها يعتبر تنبيها عليها وتحسيسا بأهميتها وتحفيزا على المضي في صبر أغوارها وتعميق البحث في مضامينها للكشف عن أسرارها العجيبة والاغتراف بمعادن الثمينة. كما أن بديع الزمن النورسي أبى إلا أن يقارب تلك الأسئلة مقاربة منهجية فيها اجتهاد أكيد، وخاصة من حيث كيفية البرهانة على صحة أفكاره وسلامة تصوراته وصدق استنتاجاته، اعتمادا على منهج استدلالي غاية في الدقة والوضوح، يحمل بين ثناياه أدوات إقناع المخاطبين وإفحام المخالفين، فكانت الاستعارة لازمة من لوازم أسلوبه، والأمثلة والقصص لبنة من لبنة بنائه، والحجاج بكل مكوناته ديدانه ومعوله، ولم تنزب عن باله بساطة القول وسلامة الفكر ووحدة الموضوع منذ المبتدأ إلى خبره. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.